عندما أكون أمامها ينتفض قلبي، أصبح عاجزاً طفلاً، أبحث في عينيها عن عشق يراقص أعماقي، عن سكون يزيح كل هذا الألم عني. أريد أن أتنفس من عشقها، أريد أن أقترب أكثر مني إليها، أريد البوح بكل صمتي، أريدها هي لا شيء آخر، أريد كل هذا الحب. سأرفع رأسي للسماء وأناشد ربي علّه يسمعني ويزرع في قلبها حبي. زينب، زينب يا معشوقتي، لدي رغبة بالاعتراف ورغبة بالاقتراب ورغبة أخرى. ما فيش حل، زي ما قال أبويا لازم أتجوزها من غير ما يقول، من غير ما يقول أنا عايز أتجوزها.